اخ، مت من الجوع. يلا، قتلني الجوع. خل اقعد هذا يجيب لنا خبزات من هنا. خل اطبخ لي شيء. حبيبي، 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 نا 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 وك حبيبي، ايش بيه هذا؟ ايش بيه الرجال؟ خبرت عليه انت؟ باوع، قوم قوم قوم، قتلنا الجوع، نموت من الجوع. جيب لنا خبزات بلف منا، اهم شيء. ما اجيب انت توته، والله تعبان. شنو الغيره؟ وين الشرف؟ وين؟ شنو نجيب علي؟ قوم يلا قوم، جيب لي خبزات بلف منا. ما والله تعبان. امشي يا معود، تدوخني ولا دوخك. خبزات؟ ايه، خبزات بلف منا، امشي. بس خبز؟ بس خبز. شاش عندنا عاد؟ خلينا نروح اطبخ لي شيء يا معود، مت من الجوع. يعني بس خبز بليف؟ ايش بيك؟ بس خبز، عندي كل شيء عندي. ماشي ماشي. يلا امشي بسرعه، امشي. حار على الظهر. امشي، شو تسوي لعد جوهر؟ شو تسوي لعد؟ غير صيف على الظهر. خبزات بليف. خبزات بلف، امشي يلا يلا، مو تاخر علي، تسوي غدا، اطبخ يلا، مو تتاخر. الله. حبيبي حبيبي، اقول لك بس تعال. شكو شكو، ايش بيك؟ حباب حبيبي، وياك كيس ملح، كيس ملح بالربع وياك، ملح ما عندي ملح، حباب فدوى لعينك. ماشي، هسه جاني بس خبزات صار المليح، يلا ماشي ماشي. سوينا شيء ناكله، بدنا من الجوع. يلا يا ما عندي زيت، زيت ما عندي. يلا راح اظل حايره. خله خابره، خله خابره، قل له جيب لي وياك زيت. حتى شي ودينا بالخبز. وين؟ هسه ابو الخبز مو تقول، هسه فتح يمنا ابو الخبز قريب، بلكي الله قريب. موبايلي دق، دقيقة، من هذا؟ امك امك امك. الو، ها عيني. حبيبي حباب، بطل زيت وياك، نسيت اقول لك. اي والله البحر خلص بطل زيت، بيش اطبخ لعد؟ بيش اطبخ؟ هسه الخابرين، ما قلت لي؟ مو شريت يمك بالبيت؟ قال لي جيب زيت وياك، مو قلت لي على خبز انت بس؟ يلا هسه راح اجيب زيت، يلا. اي، بطل زيت وياك، واحد واحد، يلا يلا، في مال. يلا bye. زيت يعني زيت، مو كنا يمها هسه. يلا امشي. بابا بابا بابا. شكو؟ بابا، شو رايحين ابو الخبز؟ اول شيء نروح هاي الاسواق نشتري زيت وبعدين نروح له بالخبز. اي والله، هاي الاسواق اقرب. يلا امشي امشي. عندي بعد، عندي بعد هسه. بهارات ما عندي، يا بهارات ما عندي. ادري بيمن اسوي التشريبه هاي الصفرة، بيمن اسوي التشريبه الصفرة براسي. خلنا خابره، اقول له بهارات، جيب لنا وياك بهارات. اظل حاير لعد، شو اسوي لعد؟ اسويها بس ماي؟ دقيقة، امك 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 امك. الو. حبيبي، بهارات بهارات بلف وياك، فدوى لعينك، نسيت اقول لك ما عندي بهارات، والله ظل حايره. كان قلت لي؟ مو كنت يمك بالبيت هسه؟ ما قلت لي جيب بهارات؟ يلا هسه راح اجيب. بعد تريدين شيء؟ لا لا، ما لي شيء، ما لي شيء حبيبي. يلا حباب، مو تنسى. يلا في مالا، في مالا. هذا قسم البهارات، هذا قسم البهارات. شيء اكيد تريد بهارات صفراء، هاي بهارات صفراء ما تشري. يلا امشي. كملت الطباخ، خلي اغسل ال sink والغراض والمواعين قبل لا يجي هذا. هسه اذا اجى ينفع الفضيحه، ليش ما غلطه وليش ما وكلت وليش ما عزله؟ زاهي ماكو، يلا زاهي ماكو، خاصر ماكو، خاصر همات وخلصه. ادري شو اسوي هسه؟ خلي خابره، اقول له جيب لي زاهي وخاصر وياك. بيمن اغسل؟ بماي باطات تغسيل، بالوسخ ما تغسيل. خلي خابره، وينه؟ امك امك، دقت دقت دقت. الو، ها عيني. حبيبي، جيب لي وياك زاهي وخاصر. كان بالبيت، ما قلت لي؟ قلت لي بس خبز. نسيت اقول لك بيه، هسه شفت انه مخالطه، ما عندي زاهو قاصر حتى اغسل المطبخ الغراض. يلا يا عيني، يلا حبيبي. يلا ماشي، هسه راح اجيب زاهي وقاصر. يلا هسه راح اجيب، يلا bye bye. زاهي، قاصر، اسخام، زيت، هسه تذكرت. امشي امشي، خلينا نشوف القاصر والزاهي وين. هذا الزاهي، هذا الزاهي، هذا الزاهي. ما تعالكم شيء، هذا الزاهي. هاي شنو العرب هذا؟ بابا، والاغراض هوايه وثقيلات وما يساعد. يلا يلا، هذا الزاهي، هذا الزاهي. وهذا. وهذا القاصر، هذا القاصر. يلا شو راح نحاسب؟ قبل كان وين قبل؟ غير قبل. بنت من الحرق، دم الحرق، يا الله يا الله، دم الحرق. انا غسل وجهي، حركت متت متت. انا صورت بالحره موت هيك. يا الله، صابونه ما عندي، ادري شلون اغسل وجهي؟ الغسل هسه شلون اغسل وجهي بالخيسه؟ خله خابره، قل له جيب له صابون. وين؟ امك دقت، امك. والله تعبتني. الو، ها عيني، شو تريدين؟ شو اشوف؟ وياك صابونات، صابونات بلف، صابونات يعطيك 4 بلف. نسيت اقول لك على صابون، شو ما قلت لي من اول بدايه؟ يلا هسه راح اجيب وياي. يلا في مالنا، في مالنا. يلا يلا يعني، يلا في مالنا. bye bye bye. في صابون، no صابون. امشي على الصابون، وين الصابون؟ ابو حسون، هذا الصابون من هنا. ها من هناك. يلا افتر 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 افتر. هذا صابون. هذا بابا، هذا. صابون. حبيبتي، ها قلبي، هلا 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 هلا، عافيه عافيه، عايش ايديك ابو، ما نسيت شيء؟ لا حبيبتي، ما نسينا شيء. جبت الاسواق كليته، شكو شيء قلت لي عليه جبته، ما نسيت كل شيء، ما نسيت يا أيوه. ها بابا. نسينا ما جبنا الخبز. شلون؟ اي والله بابا، نسيناه. نسيت الخبز؟ شابي ناكل؟ ايش ناكل هسه؟ يابا يابا، بابا ما من وين الخبز؟ لو كله بعد ايش ناسي؟ ايش يصير بيه؟ ايش ناسين بعد؟ نسينا التمن، ما جبناه. تمن؟